هذا الفكرة. UNIFIL CIMIC unit, along with engineer super section, is jointly conducting with Civil Affairs this training on the job related to the water filtration system to provide the supervisor of a five municipality, Tibnin, Arzun, Frun, and Yarin, as well as their Syrian, with the basic training that the supervisor needs to deal with all the ordinary maintenance. 15,000 people of those municipalities can benefit from the water filtered. المحطة موجودة كرمال نكرر المي، كرمال مية الشرب. في عنا خزان مش مكرر موجود برا، وبتجي من خلاله المي خلال الترمبة، من بعدها فلتر رمل، من بعد فلتر رمل في عنا فلتر فحم، فلتر الفحم بيشيل كل الكلور وبيشيل كل الشوائب كمان. بيرجع من بعدها في عنا cartridge، كارتوشة 5 ميكرون. هول ال flow meters هن بيحددوا لنا كمية المي المستخرجة وكمية المي يلي بتطلع لبرا. هون المي المكررة وهون المي اللي بتطلع لبرا، المي المالحة. حقيقة الأمر أدركنا إنه في مخاطر كثير يمكن يتعرض لها الناس اللي عم تشرب من هالمي إذا ما نفذنا التعليمات اللي أعطونا هي بحذافيرها. فكانت دورة صحيح صغيرة بالوقت، بس فعلا استفدنا منها كثير، لأنه في اسم كبير من البشر عم يشرب من هالمي. وبنرجع بنجدد شكرنا لقوات اليونيفيل.